الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إخوان، رسالة موجهة لملك البلاد محمد السادس أيده الله ورعاه. بغيت نعرف علاش حنا ما متبعينش الخطة ديال النبي صلى الله عليه وسلم. بمعنى حنا المسلمين في حرب، سوريا في حرب، فلسطين في حرب، العالم العربي في حرب، وحنا راه كيد واحدة كتلة، ما خصناش نتفرقوا. وهذا راه أمر الله سبحانه وتعالى، والموت راه كاينة، حتى واحد ما غيهرب من الموت. المغرب عندنا 375 ألف جندي وجندية، مع طائرات، مع دبابات، مع satellite، مع. فأرجو من الله سبحانه وتعالى يجمع شملنا ويسر أمرنا ونتغلبوا على اليهود ونحيدوا الاتفاقيات اللي عندنا مع أمريكا، تجاريا، عسكريا، أي حاجة. سمعت مؤخرا بأنهم باغيين يجيو يديروا قواعد عسكرية عندنا في المغرب، فأرجو من جلالة الملك بأنه ما يأيدهمش في هذا الأمر هذا، حيت هذا الشيء غيتقلب علينا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.